لو انتي مش مواظبة على المكمل الغذائي ده كل يوم، انت كده مقصرة في حق نفسك كبنت. هاي يا بنات، واهلا بيكم معايا في يوم جديد وفيديو جديد على قناتي. انا دكتورة دينا محفوظ، انا صيدلانية واخصائية تجميل وعناية بالبشرة. ايه بقى يا دكتور، دكتورة؟ المكمل الغذائي اللي احنا لازم نواظب عليه كل يوم كبنات، اللي هيحافظ على هرمونات الأنوثة عندنا، هيحافظ على بشرتي طرية وناعمة، هيحافظ على نعومة شعري، هيحافظ على شعري مترطب وحلو دايما. المكمل ده هو البرايم روز بلس، أو خلاصة زهرة الربيع المسائية. برايم روز بلس ده شركة مصرية بتركيز 1000 مللي جرام، وممكن أي شركة برا مصر فيها خلاصة البرايم روز اويل. بقى في حاجة اسمها فايتو استروجين، وده استروجين نباتي يعوض نقص الاستروجين اللي بيحصل لنا كبنات. طبعا مش معناها انه بيعلي الاستروجين، لا، هو بس بيعوض نقصه. يعني الفايتو استروجين ده بيدخل جوه الجسم وبيتعامل عادي مع مستقبلات الاستروجين بتاعتنا كأنه استروجين بالظبط. فبما اني بقى هحافظ على مستويات الاستروجين عندنا في جسمنا، فطبعا انا كده هحافظ على مستويات هرمون الانوثة عندي، لان الاستروجين هو المسؤول عن مظاهر الانوثة عندنا كبنات. لو حصل عندي نقص في الاستروجين ده هيعوضه. احنا في فترة من العمر كده، خاصة بعد سن الـ30، محتاجين جدا لتعويض الاستروجين ده. فانا لما احافظ على مستويات الاستروجين هحافظ على مظاهر الانوثة كلها، من اول مناطق الانوثة اللي عندنا في الجسم لبشرتنا لشعرنا. الاستروجين ده هو اللي بيخلي بشرتنا ناعمة، ده اللي بيخلي البشرة عندنا طرية وناعمة، ده اللي بيحافظ على مستويات الكولاجين عندنا في البشرة، ده اللي بيحافظ كمان على شعرنا، بيخلي شعرنا دايما ناعم وطري ومظهره صحي ومش مجهد. فلو انت بدأت تحسي ان شعرك بدأ يتعب على غير العادة، بشرتك بقت مجهدة، ما بقتش طرية وناعمة زي الاول، انت عامة حاسة بإرهاق بدني مستمر، يبقى انت دلوقتي محتاجة تدخلي المكمل ده في روتينك. طبعا مع حاجات تانية، بس انا بتكلم في الفيديو ده عن المكمل ده بالذات. المفروض احنا بناخده جرعة من 1000 لـ1500 في اليوم، بس انا برجح كفاية 1000 مللي جرام بس في اليوم، يعني كبسولة واحدة بس في اليوم. والبرايم روز بلس ده فيه فيتامين اي بتركيز 400 مللي جرام كمان، فعشان كده يستحسن ان احنا ناخده دايما بعد الاكل. المكمل ده هنحافظ ان احنا ناخده مرة كل يوم لمدة 3 شهور، وبعدين نريح منه شوية وممكن نرجع ناخده تاني.